مرحبا ايها الناجون، ناجون اكيد ناجون. اليوم لعبة جديدة. شو السالفة؟ نيم كان نوت وورلد نيم. ايها الناجون، يلا الناجون، الناجون. دام قلنا ايها الناجون. Allow friends to join. Yes. Friendly fire. No. Easy. Difficulty for average player. Creative. Unlimited supplies and health allowing you to focus less on survival and more on building. والله هو انا الهدف عندي من اللعبة هاي، بخبركم سالفتها. هي اصلا الهدف من اللعبة هاي انه جانا الواحد يحقونه في نص البحر على لوح خشب، ما ادري طايح من سفينة ولا whatever شو ما يكون، ويحاول ينجي انه يجمع السامان اللي موجود في البحر. بس انا ابى ابني بيت واحد وخلاص اودر اللعبة، بس ما ابى شيء ثاني. فشكلي بروح creative mode، عيبني. شوف هو يا normal يا creative، وال creative شكله الصراحة مشروع جدا ناجح بالنسبة لي أنا. لو تبون الصدق بالنسبة لي أنا أشوف ال creative هو مشروع ناجح وايد. بشوف كيف يعني، يمكن سبحان الله يكون مشروع ناجح. Create world. أنا أجرب اللعبة. أنا شفت اللعبة صراحة عيبتني، أنا كنت شايف الدعاية مالتها بس عايزت ألعبها بعدين، والحين قلت ألعبها ليش لا. شو السالفة؟ ترى ما أعرف السالفة. ها سيدة بديت ال game. ها عجيب. زين creative mode شكله ما في نجاة ابدا. Guys guys main menu. Yes guys guys لازم يكون في survival شوية guys. خلاص عرفنا شو سالفته. الناجون، ناجون الوحوش. Easy, easier to maintain hunger and thirst. Okay. Inventory not lost when respawn. خيبة هذا احسن احسن. اموت يروح ساماني. يخسي. خلينا نركز على المباني احسن، ما نركز على لا. ايوه هذا اللي شفته في الدعاية. لازم هاي. زين وين مطرقة؟ كيف نبني؟ ابى اسوي مطرقة، لازم يبس. Wow ابوك انت تونا نتكلم من زين. ما في شيء. وين البحر فاضي؟ ها دبة ماي. خلنا نجمع سامان شوي. اما تعال تعال حصلت. تعال خشب. هذا اهم شيء مينا الحين وينشب في حيل. ليش وايد قبوبك؟ شو يبغى هذا؟ 4 craft و2 rope. Okay ها شو السامان هذا كل اللي مره مش له يا جماعة. كيف ترتيب؟ ماشي skills عندي انا، zero skills في اللعبة. دبب ماي حق شو قاعد يجمعنا؟ تعال بعيد. ما روم ادفه هذا. زين زين بشيل الخشب. ما روم ادفه، اسير مكان ثاني بعيد. ما روم. تعال يلا. هو يبغى له شوي وقت نتعود عليها نحن وعلى قياساته. اروم شنو كلهم؟ اي والله اروم. اروم شو المليون قطعة ويا بعض. تعال ها شو خلنا نشله جاهز. ما رمنا نشله شلين. اوه بوب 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 بوب. كلها خشب راح علي. اروم اسبح في اللعبة؟ والله zero skills يا جماعة. كيف ترتيب؟ كيف الترتيب؟ انا بشوف الخرش هذا بعيد مرة، مرة بعيد. عندي 4 خشبات. حبل مويب. ليش فريته قوة انا؟ الحين ما اعرف قياسه. يلا ما عليه. شو مرة مسحبة بلال ماي. والله انه اللعبة هاي شكلها أسهل من لعبها. والله إن شكلها سهلة. يوم كنت أشوفها أنا في ال gameplay مالها قلت يوم بلعبها مرة سهلة، خلاص هذا هو، بجمع سامان وببني ب5 دقايق وبخلص والأمور طيبة. لحظة إذا هذا okay ممتاز، 5 دقايق والأمور طيبة. لحظة كيف أسوي حبل الحين؟ لأن وين الحبل؟ Axe. الحبل أكيد أحسه craftable item. Rope مش، أيوة من هذا. ها أنا من الصبح قاعد أدور هذا. هني tools، okay ايوه درب المحبة هذا. لحظة لحظة، هذا ابوه. تعال تعال، ما قدرت اسحبه ويا الثاني. تعال، ايه عليك، تعال دبة مع الخشب. تعالوا تعال. انا ما اعرف الفائدة من هذا يا سيمعة، بس okay. تعال تعال بعيد يسار. احس ان هذا بيهجم علي، ما اعرف ليش. شكله نذل، شكله من بعيد نذل. اح شكله من بعيد بيدقني دق. يبالي بلاستيك. ها هذا بعد عمره ينتهي الافتراضي. Okay خلني بعيد عنه هذا. اوه قم. ما رمى الدقة؟ ابى دقة كيف؟ ما عليه ما عليه يا ابو خلي، ما عليه. ما عليه تحمله. عندي قطعة ناقصة تحت ريلي، مش مرتاح نفسيا أنا. أوب في جزيرة. طحت. واه كيف أركب؟ واه طحت. روم تعلق في الجزيرة يا جماعة؟ روم يصير على الجزيرة ولا ما روم؟ خلينا نجرب. ما اقدر ما اقدر. ليش ما روم؟ ما اقدر اسير على الجزيرة للأسف. ها صندوق شو فيه؟ لحظة لحظة لازم نجيبه. بعيد. اروم ايش الا اذا قريب مني؟ Okay okay خلنا نحس شوي بالامان اكثر بالخرش ويلعوزني الخرش. لحظة كيف اسوي هذا مرة ثانية؟ بلاستيك. Okay لازم اسوي له واحد الحين spare. لازم اسوي له واحد spare. اخترب اللي عندي، توهق. لا يا حبيبي، بالضبط. شفتوا؟ ما طول كلامه. حلفت انك تي. ها شو بلاستيك؟ هذا كله بلاستيك. لحظة، توي شفت كيف. اي اي ها okay، اي هذا شكله همشة طيبة. زين، ما في طريقة اسهل؟ بقعد انا الابد بس اسوي الحركة هاي، ما بخلص ترى. لحظة، لازم في شي يخليني اي بس امان. لحظة، ايوه هذا من الصبح انا ابغاه. شو يخليني اجيب السامان؟ Wood brick. شو يسوي لي ال wood brick؟ ها شو فيه؟ اوف، اوف، اكل وانا من الصبح جوعان. يبالي plank و rope. Wait، وين كان ال rope مرة ثانية؟ هني. زين، fishing rod محتاج. Wait، بعد خشب محتاج. محتاج خشب، وهذا في اكل. اوف، جبته. ها شو؟ ما روم اكله؟ ما في شي اكله؟ خربيت، طلع الموضوع في اكل. الموضوع في اكل. خلينا ندور لنا شي. لحظة، شو اقدر اسوي؟ Shark bait، paddle. خلينا نشيل هذا، يمكن في اكل. لحظة، farm beef stone. ها شو؟ Equipment، fishing rod. سوي، خلينا نسوي craft. خلينا نصيد. يعني الكلام. كيف الوضع الصيد هني؟ ما نروم نسوي شغلتين في نفس الوقت؟ لا. وين السمك؟ ما عندي اكل، بموت شكلي. لحظة، انا قاعد اموت من الجوع. لحظة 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 لحظة. في fire، simple purifier. Okay، في شغلات انا ما شفتها. Simple grill، اقدر اكله شي زين. Okay، مرضني هذا. Okay، الحين قمنا نعرف شو سالفة اللعبة، بس اللعبة مبداها عجيب ترى. Simple purifier، يبالي plank صغير. One more plank. بموت من العطش شكلي انا اصلا. انا اقول نموت عطش ونعيد ال game. Purifier. يعني بحطه place plank بعد. زين، كيف احط فيه؟ كيف احط فيه ماي؟ Small storage, just to store items. Simple bed، في رقاد بعد. مو مشكلة، الحين 200 200 بس. الحين شو؟ Empty cup. Pour, right mouse button. كيف اعبي هذا؟ مالح، بذبحه. Okay. ايه، انا صار قاعد ادق الكيبورد الغلط. خرب بيته. يلا نشرب. يلا يلا، خلص خلص خلص، ما عندي ماي. انقذني يلا. يطول هذا، يخرب بيته. Rope, plank. شو هذا؟ خليني اشرب مي. اوه، شربت مي. لحظة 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 لحظة، انا شكلي ميت، انا شكلي ميت، شكلي ميت. Simple grill. Okay، الحين لازم نجهز. بموت من اليوع اذا راح يستوي، راح اموت من اليوع. ما تشوف من اليوع ولا هذا ليل؟ هذا ليل ولا من اليوع؟ هذا ليل ولا من اليوع؟ من اليوع. نبى ropes. Rope كان هني. Okay، لحظة. Simple grill، اقدر اسوي له craft. Okay، بس الحين لازم اصيد سمك. شوف، اذا تميت عايش قبل ال HP مالي ينقع. Okay، زين، خلنا شو نسوي؟ معك simple grill، نجرب. Okay، انا وانت بنجرب. نحط خشب، زين، نحط هذا. لا، انا ميت، انا ميت. صدق سمكة ثاني. لا، ساكل من هناك وشو. مت. Surrender and respawn. غصبا عني surrender and respawn. اوه، هني هني من نفس المكان طلعت. Okay، صيد سمكة وعقب بتشوف السمكة اللي عندي. Okay، براية، تشوف cooked. Okay، فنان. لا، كلته بالغلط. اخ، اي، fill salt water، place cup. زين، الحين بنصيد. يلا. طحت. اوه، ابوك جايني من بعيد. الشباب. هني ما بقى شيء فرفت انا. بس لا اروم اصيد حلو، اذا صيد مش وايد معقد okay. طلع النهار على الاقل. لا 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 لا، okay. جايني. يا جماعة قسم بالله اني ما باكله والله، اني ما باكله، بس كل شوي شو يستوي؟ هني الحين لازم نجيب سامان ترى. ليش؟ لأنه هسه بنحمي هذا، لأن لو هذا راح هذا شغل متعوب عليه. خلينا نشوف في طريقة أسهل نجيب فيها السامان ولا ما في؟ بس أنا الحين أهم شي عندي حماية هذا. نسوي حبال، يسار الحبال هني حبلين. زين خلنا نشوف إذا في شي ثاني، في شي يخلينا نجيب سامان ولا ما في؟ ها شو؟ anchor مرساه. زين small crop، اروم ازرع. لحظة لحظة، اروم ازرع انا في اللعبة هاي. اشو تعال تعال، انا اباكم في سالفة. زين لازم الحين هاي خلينا نسمع الهواء، سوالف، shelf sign، shark bait، wooden spear. اقدر اسوي wooden spear، nice. بطعنا الخايس. Simple bed، small storage، store items. حلو، معك ساماني داخل. Axe بسوي spear، قررت اشوفه جايني. ما في شيء شبك، شيء اي شيء يجيب فيه سامان. اتصور مفروض انه فيه، ما اقدر اجيبه، هذا بعيد بعيد. ابغى شي يجيب لي السامان يا جماعة. زين simple pair of اخ. ها blueprint كيف تعلمتي؟ Antenna receiver. Okay في خشب هني، في بلاستيك هني، اروم ارجع هاي. Okay هذا الوضع. وين؟ تعال يا اخي ما يصير، روحي طلعت هنا. الحين blueprint ما ابغى حقه، ابغى اي شيء يجمع فيه سامان. Wooden spear يبالي، والله يبالي wooden spear، من خاطر يبالي wooden spear. Research table، يمكن هذا اللي اسوي فيه. خليني بخشب. نبغى research table، نبغى research table. نبغى research table. بس موضوع اللعبة طويل شوي. ايوه خلني احمي نفسي بس. انا بحمي هذا على اساس ما ياكل الاخ. لحظة، هذا قريب. والله حسيت انه بيوصل الصراحة. ما يابا هذا زين يوصل، اكيد يوصل لهذا. تعال. Okay، blueprint، receiver. Receiver شو؟ انا هاي بدري احس عليهم. يبغانا الفجر ناكله. هي الفجر كان مشروع طيب. الفجر كان مشروع صراحة. فجل مشروع. هذا هاي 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 هاي. ابى research table. بتشوف شو نقدر نسوي، لان الحين ما نقدر نسوي ولا شيء. تعال. ايه في اكل بعد، nice وايد. Okay 14 خشب، باقي لي 4 غير. لا مش باقي 4. احمي نفسي الصراحة، لازم احمي. زين نجيب هذا هني خشب. تعال تعال. قام يستوي الوضع شوي احتراف. تعال. احسد عمري الحين ما بيقول شيء. انا شفت في ال tutorial ماله ان نحن نقدر نسوي اللي هو شو اسمه بعيد. شو السالفة؟ تشوفه يا يساري خايس. ها okay، هاي دفعة طيبة. بتينا هني. شفت ان في شبك المفروض، ونقدر عن طريق الشبك هذا شو نجيب سامان. نبغى خشبتين نحن بس على اساس شو نسوي. موجة شوي اليوم. تعال بعيد، كلهم بعاد. زين هذا research table وينه؟ Craft. بعد بنسوي له حماية، هذا لازم research table. ايوه استوت يعني. ايوه تعال. يا الهي وين ال research table؟ سويت لك craft، وين صار؟ اوه وش كبره، ما عندي مكان يا اخي. Open، ابى اسوي research. شو flippers، شو اسمه هذا؟ شو large crop plot. في وايد شغلات. Smelter. Okay موضوع طويل. Battery. واه حبيبي. Hang it's two metal plates that bend. ها شو؟ Oxygen bottle، plastic، seaweed، empty bottle، advanced grill، advanced purifier، medium crop. زين، ما في شيء نقه. ابغى شيء حق السامان. ايوه، هذا. Place an item in slot research. كيف تسوي research؟ Automatically catches item that float into it. هذا اللي ندور عليه، بس كيف اسوي له research هذا؟ هذا هو قدامي. Okay، الحين فهمت. يعني النت يباله شو؟ خشب و rope عشان نسوي له research. يعني نحطه هني داخل rope، نسوي research حق منو؟ انا بسويه حق النت مثلا. انزين، وين النت صار؟ تو كان قدامي، وين صار؟ مثلا هذا الحين يبالي خشب، خلني بخشب. زين، ويبالي شو بعد حقه؟ شوفوا، ويبالي خشب حق داخل research. زين، ويبالي شو؟ Nail. Nail انا اسوي هذا الحين، هي هذا craft. ابغى 2 سكراب. الحين خلنا نشوف سكراب بينا. حصلت 2 scrap، nice. Nail craft، نقى هني، نسوي research. ايوه، استوي عندي اتعلم هذا. Nice nice. هذا وين بيكون؟ Collection. يبغى هناك rope و nail again. الحين شو بيستوي عندنا؟ وما ظني بيزخ كل شيء لانه وايد شغلات يمين يسار، بس بيستوي عندنا ان نحن اول شيء خلينا نسوي حلقة دفاعية هني. زين، ان نحن يستوي عندنا شيء يمسك منو؟ يمسك هذا scrap to nail زبالة. لحظة، انا عطشان ولا شو؟ اوف، اني ميت من اليوع. سحبت على موضوع الاكل، والله نسيت موضوع الاكل تماما. نسيت اكل. زين، لحظة، خلنا نشيل هذا اول شيء، خلنا نحطيه place plank، خليه يشوي على اساس المصيدة الثانية. المفروض اطالع الصوب الثاني انا اصلا، ليش؟ على اساس ان القارب يستوي. تا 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 تا. بس سمكة ثانية، بس سمكة ما تكفيني. عطني سمك، عطني سمك. لا okay، هالمرة بلحق يعني. اخر مرة مت على الفاضي لاني. لحظة، تعال انت فيك سمان الدنيا، تعال. زين، خلينا نشيل الماي. حطينا plank، نبي ناكل. يلا قام دمي ينقص، فكني. زين، نحطي هذا، نحطي هذا هني وناكله. Okay فنان، مضبوط. الحين بسوي شو؟ النت. خلنا نسوي له nails. وين ال nail؟ وين؟ ما يكفي. لا، سوى لي 3. ها؟ 3 nail، يبالي 5 rope. وين صار ال rope هذا؟ زين، كم يبالي بعد؟ بعد يبالي rope وهذا ربع. اخ راح وين؟ بسوي لك انا spear، ترى انت مردك اذبحك الخايس والله. متى بخليك تكسر ساماني؟ خلنا شوي نحصل سامان نقدر نبني مثل عالم الناس. ما يراويك الشغل انا كيف. مثلا تتفلسف على واحد ما عنده ولا شيء. خلي يستوي عندي انا سلاح بس اراويك، اصيدك انت واسويك جشيد بعد، اسويك صالونة. والله انا اسوي صالونة، ابو الصالونة بعد. تعال ها تعال، ناقصني حبال انا. تعال زين، نسوي craft حق هذا. استوى عندي شبك بس، هذا كل الشبك اللي استوى. هاي وايد ساماني بالي عيل. وايد ساماني بالي ذا شي. وين بيزخ شي هذا؟ يبالي الحين نسوي له واحد اللي يقبض ثاني. لحظة وين صار؟ شو يباله كان؟ Okay موجود عندي already سامان، خلاص هذه امور طيبة. تعال بس يبالي وايد، اذا هاي السالفة هاي وايد يبالي مش شوي. ما بيدخل فيه شي. ما بيدخل فيه ولا شيء هذا. يا جماعة أظني طولنا الحلقة وايد ترى، ها؟ لازم نختصر الوضع ونتوش الموضوع. لكن اللعبة شكلها مشروع، اللعبة يعني الصراحة شكلها مشروع. مشروع راح يستمر شكله. Raft. تعال خلنا نشوف كنت زين. شو أنا نبى وين باقي السامان؟ Pick up cooked. خلنا نطبخ هاي صار. شو نسوي research بعد؟ Rug produce splinter. Okay lights up the dark، حلو هذا. انا بتعلم وايد شغلات بس الحين ما اعرف شلون بتعلم. خلني انسان طيب اجمع سامان. لأنه محتاجين سامان. زين زين مسك شيء اصلا، احس ما منه فايدة هذا. لا احس انه ما منه فايدة الصراحة. يبالي rope nail، يبالي سكراب، يبالي rope، زين يبالي بعد شو بعد يبالي؟ بسوي واحد ثاني جنبه هني. يبالي two more ropes. Okay ترى هني خلنا نحط هذا تحت ناكله. زين استوى عندي. وين سكراب؟ مش محصل سكراب انا، خير شر. مش قادر احصل سكراب والله. بس البرميل هذا زين، البرميل هذا فيه خير. شو قاعد يكسر الخايس؟ نيلي بالي الحين حق الشبك. شوفوا الشبك هذا بيوفر علي والله تعب، والله بيوفر علي تعب وايد. زين اذا هذا احميه بشي يستوي، هي يستوي وايد. اوكي بسوي الشبكة الحين وبسوي حولهم شي. انا في نص البيت على اساس يمسكون ومي هالزفت هذا قاعد يشيلهم يقطعهم واحد واحد، ما في صراحة. قاعد وين metal scrap؟ نبغى metal scrap يا جماعة. ها شو؟ ها بلاستيك كان. هذا أكيد فيه metal scrap. تعال. الله. Catch of the day هي في سكراب. ما في برميل ثاني في الدرب؟ لا ما في. وين صار؟ Nail. قول لي يستوي، لا تقول لي يبغى غيره. اوكي ممتاز. نبي نحط هذا هني. خله الحين بعيد عنه. نبغى spear. لا هاي كانت حلقتنا اليوم، بس ما في spear، ما spear الحين. الحين في سكر الحلقة، ورايكم في اللعبة تحت في ال comment. اشكركم على المتابعة الصراحة، نشوفكم في حلقة جاية ايها الناجون الشجعان، على قولة اسم السلسلة هاي اصلا كبرى. والسلام عليكم ورحمة الله، نشوفكم في حلقة جاية ان شاء الله على خير.